يعتبر الشخير من أكثر الأمور إزعاجا على الإطلاق أثناء فترة النوم، فهو يفسد راحة الشخص وبالأخص راحة المحيطين به. ويرتبط الشخير عادة بانقطاع عملية التنفس خلال النوم، حيث تتقلص المسالك الهوائية أو تنغلق تماما، مما يؤدي إلى انخفاض نسبة الأكسجين في الدم. وقد أشارت الإحصائيات بأن 45% من البشر يعانون من مشكلة الشخير حول العالم. وفي هذا الفيديو سوف نتعرف على أهم أسباب هذه المشكلة الصحية، بالإضافة إلى طرق علاجها بالطب البديل. من المرشح أن يشخر الشخص إذا كان ينام على ظهره، مما قد يتسبب في انتقال اللسان إلى مؤخرة الحلق، وهذا يجعل التنفس أصعب ويمكن أن يسبب شخير. لذلك فإن النوم على الجانب يوقف صوت الشخير أو يجعله أكثر هدوءا. كما أن تناول الكحول والتدخين وبعض الأدوية مثل المهدئات يمكن أن تزيد من استرخاء العضلات، مما يؤدي إلى المزيد من الشخير. هذا بالإضافة إلى عامل السن والسمنة ومشاكل الأنف والجيوب الأنفية تؤدي إلى المزيد من الشخير. الهيل أو الحبهان من أروع الوصفات الطبيعية الرائعة التي تلعب دورا كبيرا في علاج الشخير، حيث تعتبر من المضادات الحيوية القوية لاحتقان الأنف والحلق، فهو يساعد بشكل كبير على فتح الممرات الأنفية المسدودة ومرور الهواء من خلالها، مما يخفف كثيرا من حدوث الشخير. وطريقة الاستخدام تكون من خلال إضافة نصف ملعقة من الهيل المطحون إلى كوب من الماء الدافئ، ثم تناوله يوميا قبل النوم ب30 دقيقة. يلعب مسحوق الكركم دورا كبيرا في علاج الشخير بنسب كبيرة، حيث يعتبر الكركم مضاد حيوي قوي وفعال، فهو مطهر رائع لعلاج الالتهابات التي تصاب بها أغشية الأنف. هذا يساعد على تخفيف الإصابة بالشخير، وذلك عن طريق إضافة ملعقتين من مسحوق الكركم إلى كوب من الحليب الدافئ وشربه يوميا قبل النوم بنصف ساعة، حيث تعمل هذه الوصفة على تقوية الجهاز المناعي وزيادة القدرة على التنفس بصورة طبيعية. زيت الزيتون يعد من أبرز الوصفات الطبيعية الرائعة لعلاج الشخير، بحيث يحتوي على نسب عالية من المواد المضادة للالتهابات، مما يساعد على تخفيف الالتهابات التي تتراكم داخل الأنف والتي تتواجد على طول الممرات التنفسية. كما يعمل أيضا على تقليل التورم بهذه الممرات، مما يساعد على توفير ممر جيد لهواء التنفس. لذلك ينصح بتناول ملعقة صغيرة من زيت الزيتون المضاف إليه نصف ملعقة من العسل قبل النوم بنصف ساعة، أو يمكنك تسخين قطرات من زيت الزيتون ثم استنشاقه قبل النوم. الثوم معروف بفوائده الرائعة، فهو غني بالعديد من المواد الطبيعية المضادة للالتهابات، ويفيد في التخلص من الشخير وتخفيف التورم والالتهاب الذي تصاب به الأغشية المخاطية داخل الأنف. وطريقة الاستخدام تكون من خلال تناول فصين من الثوم في الصباح الباكر، فهو قادر على تسريع سرعة التنفس بشكل سليم. أزهار البابانوج تعتبر من أشهر الوصفات الطبيعية التي تعالج مشكلة الشخير، ويستخدم في الطب القديم كمشروب مهدئ وطارد للسموم، ودوره في توسيع الممرات التنفسية التي يدخل الهواء منها للرئتين. وطريقة الاستخدام تكون من خلال شرب شاي البابانوج مرة في اليوم لمدة أسبوع كامل. يحتوي النعناع على مواد مضادة للالتهابات تعمل على تخفيف تورم الأغشية المخاطية في بطانة الأنف والحلق، وبالتالي تقلل من الإصابة بالشخير. وطريقة الاستعمال تكون من خلال إضافة القليل من زيت النعناع إلى كوب من الماء الدافئ واستخدامه في الغرارة قبل النوم، أو يمكنك دهن بضع قطرات من زيت النعناع في الأجزاء السفلى من كل جانب من الأنف أيضا قبل الذهاب إلى النوم. إذا كنت تعاني من الشخير المؤقت، فربما يرجع ذلك إلى نوع من الحساسية الموسمية مما تسبب في التهاب الممرات الأنفية أو من الإرهاق اليومي، فعلاجه هو نبات القراص، إذ له خصائص مضادة للالتهابات وكذلك خصائص مضادة للهستامين، وذلك عن طريق إضافة ملعقة واحدة من أوراق نبات القراص المجفف إلى كوب من الماء المغلي وتركه لمدة 5 دقائق، ثم يصفى ويشرب دافئا قبل النوم. وإلى هنا مشاهدينا الكرام ينتهي موضوع حلقتنا هذا اليوم. نشكركم على حسن المتابعة وإلى اللقاء.